الحمد لله الذي من على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على رسوله محمد سيد العالمين المبعوث معلما ورحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، حضرة رئيس الحفل الميمونة وأساتذتي الكرام وإخوتي الأفاضل والضيوف الأماجد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن مما يزيدني بهجة وسرورا أن قمت بين أيدي ساداتكم لإلقاء كلمة في سيرة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، إنها لنعمة عظمى ومنة الكبرى أن بعث الله رسوله رحمة للعالمين وهدى للمستبصرين ونورا يبدد ظلم الفتن والجاهليات، فأحيا به قلوبا ميتة وأسمع به آذانا صما وأنار به أعينا عميا، وجعل رسالته خاتمة خالدة شاملة لكل أسود وأبيض وكل حر وعبد وكل عربي وعجمي، فبلغ دينه ما بلغ الليل والنهار. فأعظم وأنعم وأجل وأكرم بذلك الرسول الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فأبان الخير كله ودعا إليه، وأبان الشر كله وحذر منه، وسعى كل السعي وبذل كل الوسع، وفي هداية أمته والأخذ بأيديهم إلى سبل الفوز والنجاة وصرفهم عن كل ما تسوءهم عاقبة. وكما قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إن الخير كل الخير في اتباع سنته واقتفاء أثره وسلوك طريقته، وسبيل ذلك معرفة هديه وتعلم أقواله وأفعاله وتدارس سيرته، فإنها المعين الذي لا ينضب والروضة الندية التي لا تنقطع ظهرها، وهي النموذج الأمثل الذي لم يتطرق إليه عبث أو تزوير، ولم تطله يد المائلين إلى هذا الاتجاه الفكري أو ذاك، ومن ثم فهي معين لا ينضب ومنبع خير لا ينقطع. فكلما قلب المرء النظر فيها وأوعى قلبه لها نال من معاني الإيمان واليقين والبصيرة والهدى ما تستقيم به خطاه وتطيب به حياته، فإن البعد عن سيرته والجهل بسنته مزلق يهوي بصاحبه إلى ظلمات يتخبطها وجهالات يرضى بها. وما أحسن ما قال شاعر: الله زاد محمدا تكريما، الله زاد محمدا تكريما وحباه فضلا من لدنه عظيما، واختصه في المرسلين كريما، واختصه في المرسلين كريما، ذا رأفة بالمؤمنين رحيما، صلوا عليه وسلموا تسليما. أحبتي في الله، لا حاجة لنا بتاريخ حياة فلاسفة اليونان وحكماء الرومان وعلماء الإفرنج، فلدينا في تاريخنا حياة شريفة مملوءة بالجد والعمل والصبر والثبات والحب والرحمة والحكمة والسياسة والإنسانية الكاملة، ألا وهي حياة نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وحسبنا بها وكفى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.